ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا بصحة وعافية. مادام جيتكم هاي التبسيمة، هاي كعب التبسيمة. عارفة راهو فما سفرة، فما voyage. واخيرا لقيت مرة في حياتي هكا وقت باش نصور قبل ما نمشي، ما نسافر وانا نحضر في روحي. حاسيلو ديما ما نخلطش، ديما نخلطش نصوركم وانا كي وصلت للبلاد، ولا معناها انا كي حتى في الانستغرام كهو قالت اليوتيوب توا هنا كي وصلت للبلاد c'est bon، ولا في المطار. donc نزلت في الدار نحضر في روحي. طيارتي 10:30 ل11، 10:30 ولا 11. باهي ضايعة ماشية، ما نعرفش وقتاش بالضبط. donc تجي تاكسي نهزو ال bagage ونقصد ربي، ومن بعد نمشي بال train خاطر المطار يبعد عليا presque ساعتين، ساعة ونص، ساعتين في دوسلدورف. هكا ديما نمشي من دوسلدورف خاطر هي اقرب مطار الحق، واستانست بيه. عرفتك تستانسوا بمطار تحبوش تبدلوه. كهو ان شاء الله ربي يوصلني سالمة من غير حتى مشاكل مرة هذه، لا متاع bagage لا متاع passeport كالعادة. حاولت المرة هذيا باش نتجنب المشاكل، رايدة شادة ببوشتي كما يقولوا. كهو انا برشا الحقيقة خاطرني على فكرة ال période اللي فاتت الكل تعبت فيها. مش تعبت معناها façon، اما فيها شوية ضغط تاع خدمة، عرفتو تاع الوقت، مانيش خالطة نرقد ونخدم و même temps، عرفتو. اللي ما يعرفش انا نخدم زوز خدم، donc باش نسق معناها في المانيا بين زوز خدم ما هي سهلة، خاطر وقت لازم تخلي وقت لروحك، وقت ترقد فيه، وقت ترتاح فيه. وانا بعد السفر هذي ان شاء الله ناوية الراحة، الراحة وقالت الناس. مش معناه مش نخدم، مش نخدم، اما خدمة ونقولوا احنا دار. نتلاهي شوية ماكلتي زايدة، مضيعة برشا ال période اللي فاتت في الماكلة، مانيش ناكل منظمة، ماني نقولوا احنا يا من الشارع يا ناكل في حاجات فارغة. والمرة هذيا على زهري انا قلت ما نهزش تعليب، مستانسة نجيب، راه مستانسة نجيب. المرة هذيا قلت مش لازم نهز هكاك وقت اللي انا مستحقيته. المرة هذه قلت انا من غير ما نهز، علاش نقعد كل مرة نهز؟ راني كليت كل شيء ورزن واحد و bagage تكسير كرايم، جبت قضية رمضان كل شيء، قضية غدين كل شيء ما نسحقه، والواحد لا والتعليب لا. الحمد لله واحد مازال عايش ياكل جو باهي لاباس، فايدة متفرهدين شيخين، هذيك الفايدة. كي تجو مسافرين تنساو التعب، عرفتو، تنساو الخدمة وتنساو كل شيء. ايوا زيد جيتو خريطة هواء من تبديل الطقس لطف عليكم، عرفتو في ألمانيا باردة، وعندي أنا كال sinusite معناها كي خشمي يبرد لبرا يصير لي ضغط على خشمي مش normal. حسيلو توا ماشية نحس في كيلوات لهنا في نعرفش عندي problème لهنا. normalement الجيوب الأنفية متاع خشمي براف، عرفتو صغار، دوب ما ناخذ هواي تسكر خشمي يولي عليه ضغط. الحمد لله تو خير، نحن لها عالم كل شيء مسافرين. أهم حاجة وأهم نقطة باش نسكروا بها 2025 الحقيقة. لا الأغنية نحبها. عاملة حالك مش عارفة زو تحسوني مريولي مانيش مشلقة، مش ميلانو حتى طرف، ميلانو إيطالي، نحبها إيطاليا. فما programme في وسط الأيامات اللي باش نقعدها في إيطاليا، نمشي لفينيس نهار normalement. وربي يسهل ونشوف انا والجو، خاطر ايطاليا توا ماشية بالرسمي زيادة باش نشارجي ونرتاح، نشارجي ونرتاح انفخ، عرفتو؟ اللي باش نعبي ونشارجي ونبدا عامي جديد، عرفتو؟ بعد التعب 2025. حقا بالنسبة لي أنا 2025 كان عام شامل كل ما هو فرحة، كل ما هو إنجازات، الحمد لله يا ربي. تخرجت فيه، خدمت فيه، عملت فيه، لنسيت فيه أنسي، شنو آخر، وفي هذه الكل صحة لاباس، درنا لاباس، الحمد لله يا ربي. وكها هذه أهم حاجة، ديما الحمد لله اللي احنا ننساوها برشا. يقولك vision board وكل، انا مثلا ال vision board نعملها، انا ديما نحاولوا البنات ال vision board كي نعملوها نركزوا على الحمد. نقولوا احنا تحمد وتشكر ربي على كل حاجة خايبة قبل حتى الباهية. تسنس روحك ديما كيكا، وعلى الحاجات اللي ما صارتش عارف راهو كون متأكد كان فيها خير راهي صارت، وعارف اللي مازالت مش تصير في وقتها المناسب، تحمد ربي عليها. OK، bonjour bonjour bonjour، صباح الفل، صباح النور. حاش مع سيلو جاي تحسوني نتلبت من البارح نحضر في روحي معاكم. ان شاء الله البنوتة تهبل. نحضر في روحي معاكم، قلت لكم ماشية لميلانو، ما رجعتش نهار كامل. اليوم نهار الثاني. البارح وصلنا لميلانو، ارتحت، ركحت اموري هكا. انس البارح يصير فيها اللي ما صارش ملي déjà في مطار في المانيا. تحير علي الحساسية وعندي sinusite. انا حسيت نحكي لكمش باش حكيت لكم déjà صار فيا انا كي شوية منها. رغم ذاك الكل ترجع تحير علي وتشدني سيفت وجيعة في الطيارة، ما نحكي لكمش، ماني حاملة شيء على مرتين. زعما باش نبطل، زعما وانا مبطلتش، زعما باش نبطل. قعدت كيكة شوي شوي مع الدواء مع الفشفاشة، ارتحت شوي، رقدت، ما وصلت ما ركحت اموري. عديت نهار كامل البارح في الدار، معناها juste وصلت مشيت فطرت كليت حاجة والكل، وبعد الحقيقة عديته في الدار. ما خرجتش، معناها عاملة باش نروح نرتاح وكل ونعاود نخرج معناها العشية وخلينا نقعدو في ميلانو ونقعد نحوس معناها الكل. حقيقة لا، ما عنديش جهد، ما عندي حتى شيء. البارح عديته راقدة، ما عملت حتى شيء، نرتاح، قلت نرتاح بدني واليوم ننطلق ان شاء الله. ال plan اليوم مانيش في ميلانو، déjà انا تو نحكي معاكم من فينيس، خاطر puisque انا جيتو déjà جيتها ميلانو جيتها فينيس، قلت خليني نبداو بفينيس على خاطر راس العام نحب نعدي في ميلانو، وغدوة راس العام ان شاء الله كان عشنا. توا انا في فينيس، نهار باش نعدي كل هنا تنبارتاجي كل يوم، نحاول بقدرة الله لاباس راني الحمد لله باش نبارتاجي معاكم برشا اجواء مزيانة. فيديو محلاها عسيل. اول حاجة بديتها بالقهوة اللي قعدت في بالي من اللي جيت المرة اللي فاتت. حسيلو من اللي جيتها المرة اللي فاتت رجعت نفس البلاصة منين خذيتها، رجعت شربتها. محلاك الاحساس تشرب حاجة وتعرف المطعم وتحس تذكرك هكا في sentiment معينة. كهو برشا اجواء حاسيلو. الكرواسون مازلت ما رجعتش ناكل منها، قلت من بعد ناكل منها، مانيش جيعانه خاطر فطرت الصباح. جيت مزروبه نصب لكم فيها مع باش نخرج توا، خاطر باش نمشي توا نكمل نعمل دوره في فينيس في الاجواء والكل. ان شاء الله بقدرة الله كما قلت لكم اليوم فينيس، غدوة في ميلانو نهار كامل ونافيغلي نكون معاها، وبعد غدوة فارينا و lac de Como. كهو le deux نروح ان شاء الله. هذيك هي الحكاية، كل 5 ايام مش برشا، اما الحمد لله واحد معناها كالعادة تفرهد باش يرجع لألمانيا مرة أخرى. عزيز استني ونتلاقاو من بعد إن شاء الله في الأجواء الجديدة. توا خارجة من ال Bahnhof. هلا هذه ال views، طقس بارد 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 بارد. فينيس متاع طقس سخون. OK يلا. Donc نعاود لكم ملخص. انا توا دخلت نفطر في فينيس، حوست، بردت، حاسيلو مشيت شوارعها وكل شيء. مازالت الاسواق نتاعهم ما درتش فيها بالباهي. تعجبني خاطر كيما تونس فيها الحاجات كي عرفتوا في تونس يبيعوا كالفاحات كيفنا ولك الزيتون وكل كل. نحب نرجع نشوفهم حاجات عملتهم، نحب الكل نعاود نجربهم. مازال ال glace حاسيلو. توا ال resto اللي خلينو ياسر classe، ياسر classe، حاجة محلاها على الاخر. كلهم هما راهو ما شاء الله، معناها كلهم بيتزا وباستا، نفس المنيو، ما تلقاش حاجة مختلفة برشا هنا. اما ال resto اختلف في ال service، اختلف معناها في الديكو، في كل شيء. اما قاعدة محلاها محلاها قاعده. شوفوا لي كلبن ذوق طلال ال restaurant حسيل طلال شبيك شوكاتو كماندا لازيناتو طلعت صغيراتو ما تشبعش. مصدوم طلع. قلت له خذ بيتزا، خذ بيتزا، خذ بيتزا، سايب عليك. قال لازانيا. كان مشينا المتحف، مشينا المكتبة، لا المكتبة مازالت يا ربي. مشينا الكيشة نتاعهم، الكنيسة، عندهم كنيسة معروفة برشا، design نتاعها حاجة رعب. حاجات كيما هكا كي تدخلهم تحب تشوفهم بالرسمي، تقعد تتأمل في الحاجات اللي يعملوا les détails، les détails في الكنيسة. أما حاجة محلاها إنه أكلي بالرغم معناها الدين متاعهم ديانة أخرى وكل شيء، أما كيفاش نفسرها لكم، معناها يسوقوا له بطريقة ياسر مزيانة. معناها تصوروا معناها كيرشا قد هكا يجوها العباد من العالم الكل، تصور معاه وباش تشوف وباش تكتشف، والناس الكل تبقى intéressée بالقصة. محلاها على الآخر حاسيلو. Voilà voilà. شنو هو اخر مازال؟ ويني ماينا بيتزاتو؟ استنى فيا يصور، صور على روحك، صور على روحك. شمك في صوت؟ تكلم بشوياته، مش انتي ما تقلقاته. OK حكم الحاكم مش نتكلمش، صور story يعني سكت، نستنوا بلحظة ادراك نصوركم نعيشكم الاجواء لهنا. طالعين كم نصور story. OK يعني سكت، يعني سكت. فيدك دقيقة. الشباب عرفوا في التيشيرت يستوي غالي. تصدقوهوش مش كل شيء صحيح. قلقة وطوطلي. OK نو كلماتو وعداتو تركزي في طاولاتو متاعكاتو خلال لبسك هاتو. الشباب عرفوا في التيشيرت يستوي غالي على الاخر، حطوا فلوسكم الكل في الميكرو تجيكم. حطوا الطارق تكونش كبير. اللازانيا بين دروج وبين هذيك حاطين في بين الزيزينة. بين المفتحات ولا شو اسمه. طلعت لازانيا. أحليهم أحليهم كي يتكلموا. Hallo، buongiorno، ready، buongiorno، ciao. Oh, thank you. Meine Pizzato ist حضراته. Wow. I like it. Thank you. شوف بيتزا متاعي. فلوسي ما مشيتش خراج. بالكروفيت طالع. وطالع بالكروفيت، ما قاليش ChatGPT بال crevettes. ترجمت الايطاليان بال ChatGPT ما قاليش فيها الكروفيت. مش مشكلة، باش نجربوا نوع جديد déjà. قد جربتها أنا في إيطاليا بالكروفيت، قلت في إيطاليا مرة، في ألمانيا بالكروفيت، عند الأتراك ما عجبتنيش الحق. يا جماعة كلمة حق، بيتزا حاجة رعب رسمي، ماكلة ياكل حتى لازانيا بنينة بنة، أما البيتزا متاعي اسمها شو اسمها طالع ولكن تفكر لا بيتزا الله أعلم. لازول مني. مفيد بنينة. يا أما بنينة على الاخر على الاخر والله. بجبونات، انواع جبونات، كروفيت، طماطم، cerises. شكرا عليكم بالعافية، حاجة بنينة على الاخر والله. I like it. المشكلة اللي هما الكل بلايص الكل بيتزا نتاعهم بنينة، إيطاليا الكل ماكلتها الكل بنينة، تشبع بالماكلة كي تجي لإيطاليا ما تحيرش. في مصر صار فينا لا كلينا لا شربنا، ما عجبنا بالرسمي مصر، ما عجبتني حتى ماكلة مصر. أو كان ناكلو كهو على الجوع، ماكلة الحقيقة مش برشا، تختلف شوية الفحات واحد. يعني باش نصور الأسواق. ميل معايا أنا. ولا منا نخرج زعما. ولا منا نخرج من الدورة هيك. احنا جينا منها. هي معناها سياحة. يلا. Megérte? Megérte? Akkor jó van, az a fontos. منكم يا جماعة، رجعت لكم حسيلو، كملت حوست في فينيس، عملت أجواء الكل. توا عشوية حسيلو نتيجة 5 6 إن شاء الله نروحو. تجي الفليكس بوس، احنا نجيبو فليكس بوس معناها من ميلانو نجم نجيو لفينيس. فليكس بوس 4 سوايع، كها 4 سوايع، ticket بين 15 و20 يورو، تفوتلكمش maximum 30 يورو ticket الواحد معناها. كهو باش نعملو قهوة أخيرة في فينيس. توا سخنت، ندخل نحي، أنا نخرج نحي، كملت على روحي. كهو من بعد إن شاء الله، normalement نوصلو، تصور أنا نوصل نخرج 6، نوصل 7، 8، 9، نوصل 10، 10 وشوية معناها. فهو تجي بالضبط الواحد روح ارتاح قبل روحه، وده يستنى فينا نهار طويل. غدوة عاد يوم نستنى فيه عيد ميلادي. غدوة مش ندخل 25 سنة يا جماعة، 25 سنة، 25 سنة، كبرت والله كبرت، حسوني تاعبة. محلاها فينيس، حبيت ال vibes، حبيت الأجواء مع الطقس البارد وكل، تحس يعني قلت لكم تاع طقس سخون، أما trotzdem محلاها. خذيت زوز بنيات هنوريهم لكم. عرفتوها كاترين la bella cappuccina. هذه noir، وخذيت واحدة أخرى في ال blanc زادة. I like it. هذه ال blanc، هذه ال blanc، اعطوني رايكم، محليهم والله. I like it. كنت باش ناخذ منهم نجيبو معايا ماني كل يخي les commandes ما خلطوش، donc خديتهم من هنا اول ما ريتهم، donc نلبسهم نصور بيهم الكل، عندي ال outfit ات نتاعهم. voilà تحسوني حاسيلو. مشيت pharmacie باش ناخذ دواء بتاع جريجم، صدقوني parapharmacie ما فهمتش شو يقولوا، يحكي italien كها. بقيت نغسل الدواء لوجه الحاجة باش نقولوا this من الاخر. هذه لوجه عليه، ما عرفتش حتى هي دواء parapharmacie. ثاني واحدة قلت له هكا. بالوامية، حتى التليفون بخل باش نجم نترجم شنو هي القريجم الكل بالإيطاليان، فهمني. جبت لي دواء حاسيلو باكو قد هكايا كبرو 30 يورو، فما أكبر زادا 70 يورو. كعبة الحربوشة كلت تمص، عرفتو قلت له باهية هكايا معناها strong، قال لي not very strong. قلت له مالا خلي 30 70 يورو not very strong، thank you. قلت له thank you. لازمني نشوف pharmacie باهية برا هذه ليه نحب حربوشة، نحب Gripex، نحب Fervex. وينو دوانا؟ وينو دوانا؟ مع اني ما نحنيش حبابة في الدواء، ما واحد كان في كاكي من هكا يبدا مسافر ماذا بيه يحب يرتاح بأي طريقة. الحمد لله هكا حسيلو. كان بعد فيا جهد ما رقدتش ال FlixBus ونحكيو صعوبينا بعضنا نحكيكم حاجات. Déjà 4 سوايع كان رقدت. توا تعرفوني ما طليتش بعد الفيديو هذايا، واش لو وصلت للدار ولا عاودتش خرجت بعد ما روحت. اسمع باش نبقى اللبسه هذه تدفي خير، نحيتها الاخرى noir بال rouge. خليني ن partager معاكم القهوه. بدلت توا كال chocolat chaud حسيلو نوريكم سخونه تهبل في الطقس البارد هذا.